القصة بتقول إنه في شاب رح يدرس بالخارج. طبعا هيدي القصة قديمة، يعني من شي 50 سنة، وقت ما كانوا يسافروا بالبر أو بالبحر، ما كان في تواصل مثل هلا، كل قد ايه وقد ايه ليوصل رسالة يبعتوا لبعضهم. so بيبعت هيدا الشخص رسالة لأمه. طبعا أيام زمان كانت الأم، يعني ستات كتير ما كانت متعلمة، بس كان عندهم الذكاء العاطفي والاجتماعي اللي كتير عالي وفطري، وأنا دايما بركز عليه. فبيقلها لأمه إنه أنا مشتاق كتير للوطن ولحضن الوطن ولهوى الوطن. فالسيدة الذكية بتبعت له، بترد عليه وبتقول له نحن كمان اشتقنا لك، شو رأيك المرة الجاي ابعت لك بالون، هيدا البالون فيه هوا البلاد. صحيح إنه القصة ظريفة، بس هي بتبين هالعلاقة الاستثنائية بين الأم وابنها. يعني هي لدرجة فكرت بشي بلكي ما بيخطر على البال كرمال تسعده أو كرمال عن جد تهون الغربة عليه. طبعا بلحظتها ربما هيدا الشاب فكر إنه أنا عن جد بدي هيدا البالون كتير غالي لأنه من هوا البلاد ولا في أنفاس أمي. مرات الأم هي بتكون وطن والأم بتلم.